السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتطرق في هذه الحلقة إن شاء الله إلى كيفية إصلاح إيمي هاتف انفينكس إكس 620 بي. نلاحظ أن هنا الإيمي أصبح أصفار، يعني بدأ عملية فلاش. نقوم أولا بتمرير ملف UFS عن طريق ال UFSD، عن طريق وضع مود فلاش. نذهب إلى مجلد، إني كنت عملت باك اب لهذا الملف من هاتف له إيمي جيد. أقوم بإدخال الهاتف إلى وضع الداونلود الأودي مود بالضغط على زر خفض ورفع الصوت وتمرير الكابل. نلاحظ هنا انتهاء العملية. ننتظر حتى يشتغل الهاتف. هو تمرير ملف ال UFS، يعني إن كان يعني الباز باند هينوي يجب تمرير ملف UFS، ثم نفتح واجهة كوالكوم، الانسيكا كوالكوم، ثم الذهاب إلى utilisateur. يعني ويجب التفعيل من أجل الإتمام عملية كتابة الإيمي السرية الصحيح. التفعيل وضع enable، وضع دياج. نضغط تفعيل ADB أولا، ثم نذهب إلى enable دياج. يعني كنت قد فعلته يعني من قبل. يمكن هذا فعل كذلك هذا enable دياج عن طريق ال UFS بالذهاب إلى اختيار هنا، إلى الذهاب إلى ال ADB enable دياج، يعني كنت قد فعلته من قبل. ثم نقوم بعمل refresh من أجل اختيار الكوم، ثم الذهاب إلى إيمي، ثم نختار يعني هنا الهاتف لديه جوج إيمي. أقوم بكتابة الإيميل الذي نريد. كتابة الإيميل الأول، ثم الإيميل الثاني. ثم نقوم بعمل رايت. نلاحظ هنا يقول لك repair avec successful، إعادة تشغيل الهاتف. نلاحظ هنا أن تم إصلاح الإيميل بنجاح.
هذا ما تم في هذه الحلقة، وسيكون الجديد إن شاء الله بخصوص أجهزة أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.